Coucou البنات، واحد السلام عليكم. تشوفوني لابسه هاد البيجامه، هذه هي المساند الرسمي ديالي ديال الله يا ربي الله. المهم هنايا مع بديت نغسل المواعن، لبست البيجامه ديالي، عيطت لي صاحبتي سناب، بقيت كنغسل المواعن وشاده معاها الحتيت. مشيت جبت داك ال produit. حيدت هذيك الكويشه ديالي، ديك ضروري في ايامات البرد معنا هاد الايام كاملة كنجلسها في الصاله بزاف. حيدتها بديت كنفض هذوك الكنبات كيشدوا الخمله، فهمتوا؟ وانا عندي الحساسية، واخا زعما ما كنحلش الشراجم بزاف وهذه والخمله، بديت كنفض فيهم ونفض يوم تنفض. هنا مشيت نحكا ونكرطها نتوما. دابا هنا بديت كنكرط، ضربت لها حاكه هكا، لما شفت شتيدو جافيلو هكا يا الدريه ورفست فيه، ما كاين جميع نكذب عليكم. انا درت لكم هنا بيس، انا حاضره. هنا دزت بديت كنفض في الصاله، نفض يا ما تنفض، خصني نفض شي ناس من حياتي بحال هكا. المهم ما علينا. هنا هيت عليكم واحد الهيته. هنا نتوما مالي الخير، بديت حك يا ما تحك. بديت كنحك الارض بالشيته. هنا بديت نكرط، كرطت الدار مزيان. كنت غنزلق، كنت غنجيب الربحه، يلا سديت الفيديو انا كاع بالاعصاب. كنت غنجي على راسي، كنت غنزلق صافي. هنايا بديت ندوز جفاف. ضروري من الجفاف باش ما كيتحيد داك التبزطيط، فهمتوا؟ وهنايا مشيت خديت، سخفت الصراحة نكذب عليكم، ما راك عارفين يدي بوحدي، قدي هنا وقدي هنا، سخفت. هنا مشيت نجيب لي قرعه الماء. شوفوا الجلسة كي طحت كي جلست سخفت صافي. هنايا شربت مويها، رديت في روحي النفس، رديت فيا الروح، الله عاد رجعت فيا الروح. ايوا هذا هو ال vlog ديال اليوم الدريات، شاركت معكم يومياتي. هذه حاجة ملي كنقضي في النهار، هذه جميع الدار، وهذا مازال المرة الجاية ندير لكم vlog على الفطور.